السلام عليكم les amis، bien sûr كالعادة معكم نصر ودانا. الحلقة الرابعة، صلوا على سيدنا محمد. أنا نحكي لكم أكبر كذبة في التاريخ واللي هي المونتاج من تركيا. كذبة فيها 99%، فيها 1% تصدق. يا خاوتي ما تأمنوش واش راكم تشوفوا في الفيسبوك، ما تأمنوش واش يقولوا لكم أصحابكم اللي في الغربة. صحيح نحكي لكم كل شيء. مونتاج ما كانش، مونتاج في تركيا ما كانش. إبصالة بشهادات حية نبعث لهم، نعطيكم contact تاع des ناس كانوا ثم، تلقى في الفيسبوك نفرات فلان فلان بتاريخ كذا كذا نحو صربيا. تقول الله الله وصلوا، تنفح لك وانت تظل في الجزائر ولا تظل تنفح لك وانت تظل في الجزائر ولا في المغرب ولا في تونس، تقول نروح تنفخ، تقول فك عليهم الرحلة، نتعب في الرحلة نروح نسيي مونتاج. تروح تسيي مونتاج خويا، تسيي مونتاج. كاين اللي يخدم فيه ب 300 اورو، كاين اللي يخدم فيه ب 600 اورو، كاين اللي يخدم فيه ب 1000 اورو. تهبط المونتاج يهبطوك الابصاله واللي هي فيها المغاربة، الجزائريه، توانسه، كاع الجنسيات يخدموا ثم. تهبط الابصاله تخلص، كاين اللي يخلص 1000، كاين اللي يخلص 700، كاين اللي يخلص 300. كي تخلص يعطوك ticket ثم، شغل شريك يعطوك ticket يقول لك دالتك تستنى. انت في بالك حسب ما شفتي الفيديوهات بلي راهم يحلوا لهم الكامل، يدخلوهم يعاودوا يقفلوه. انت في بالك هاك، OK انا معاك، هاك تستنى خويا، ما تخدم ما والو، وقاعد تاكل في التصرفات اللي جبتيهم ثم في ابصاره، parce que ما كانش اوتيل. بغيت تبات في الاوتيل 200 ليرة، راك مفرش لبرا كي الكلب ومريح. يعني كون جيتي حاجة صحيحه معليش، بصح على قلت كي كلب parce que ماشي حاجة صحيحه، parce que صحيبك ولا الفيديوهات اللي تبعتيهم هم اللي جابوك لهنا. راك تستنى معليش، نقولوا يمونطيوك 3 ايام، 4 ايام، 5 ايام، راك تاكل في دراهمك، 6 ايام، 7 ايام، 8 ايام، عيطوا قالوا دالتك لاحق تروح تمونطا. فتفرح انت ومن هنا تساكودو تاعك تقول c'est bon حط مونطا، من يحلوا لي كاميو يدخلوني يقفلوا لي. تروح للكاميو قادر يحلوا يقفلوا ويخليه مفتوح. تروح للكاميو يحطك في ال roue de secours ولا في ال ressort. ها تقول له كيفاه اني مخلص 1000، قلت لي خويا خلصتي 1000 تركب ولا تروح، حتى مالك تركب انت ال roue de secours risque خويا، حتوصل يحكموك، حتوصل ثم شغل وش انت جبان للدرجة هذه، حتوصل ثم يطل المراة ولا تطل l'agence وعلي بالغاريه سكانر نحام مخك، يقولك عبر القارية وتفوت نحام مخك ابدا. تشوف فين dédicace قاعد يكتبوا على اليونان، او كاين ناس بزاف ما يعجبهمش هضرتي، فهمني، normal. نحن نولوا هنا نربحوا دعوة خير خير علينا ولا والدينا باش ربي يسهلها لنا ونفي وان شاء الله نفيد بزاف تاع ناس. يطل يلقاك تقول انت كيفاه، تقول له خويا اني خلصت ومني، يقول لك اسمع تركب بزرب قبل ما تجي la police. تركب انت في ال secours تمشي شوية يحكموك في la PAF، يطلوا يهرسوك، لا قادر طلقوك هم طلقوك، لا داوك ال camp هم داوك ال camp. ترجع له يقول لك نعاود لك، تستنى نفس الحكاية، تستنى 10 ايام وانت فضلت لك دراهم. تولي واش دير خويا؟ تكيتي، تولي تكره كيما دير كاع الناس، تكره خويا، تقول نعبوها سلمت راسي، تسمح في 1000 اورو تطلع خويا، فاهمني. هذا هو المونتاج من تركيا، معناتها ما كانش مونتاج من تركيا، بصح كاين 1% تصدق ليها، 1% عطيت لك نسبة خويا، 1% نسبة تصدق ليها، صحيح خوتي، 1% تصدق ليها، راك فاهم، parce que وانت قادر تسير روحك خويا ما تخسر حتى دورو. كاين بزاف les parcs، دير ال Maps شوف les parcs ابصاله كاين نسيتهم يا ربي والله غير نسيت اني تلفت. ادخل Maps نوري لكم ان شاء الله، ندير لكم فيديو واحد اخر. كاين بزاف les parcs، روح خويا هز معاك كيتار وهز معاك خيط، شوف كاش parc، اهبط في الليل خلا، هز طاكسي، اخسر روحك طاكسي حطك في ال parc، اطلع شوف ال matricule. بصح ال parc كيفاه؟ كاين اللي متلفتين هاك معناتها راح يخرجوا سلعوا من تركيا راح يخرجوا، كاين متلفتين هاك معناتها راح يرجعوا من تركيا. شحال من واحد تحشت له مونطاوه، وكاين اللي مونطي تشميعه بصح ما كانش، ما تصدقش مونطاوه حط روحو في اوروبا مشى به يومين لقى روحو في تركيا، فهمتها؟ روح روحك مونتي روحك خويا، تلقاه رايح هاك رايح الخرجه، ديما القبلة كيما نقولوا حنا الخرجه. تروح خويا اطلع، تحب تقطع ال bâche ولا في القبر، قطع ال bâche، اطلع بالعقل، قطع ال bâche، قطعو بال cutter، اي حاجة تستحمل من بعدك شغل راك واجد انت، اي عقوبه راح تجيك راك قدها باش نتفاهموا برك. اذا عباك بلي راك تخاف راني لي لازم يكون قلبك حجرك باش خصني تاع بلادك مازال ترجع لها. تقطع تخيط ال bâche، تقطعو بال cutter حرف L من الحاشية، تدخل في ال bâche، تدخل تعاود تخيطو بالعقل، دير sparadrap يبيعو فيها واحد sparadrap تاعهم هكا سكوتش شغل ديرها وتبدا تدعي خويا. عندنا غير الدعاء ثم عندنا حتى حاجة اخرى، يا ربي سهل لي، يا ربي فتح علي، يا ربي يسمح لي اي حاجة درت، يا ربي مانيش باغي نرجع حتى ربي سهل. قادر دير روحك مونتاج، كاين parc خلاف، كاين parc بزاف، قادر تروح لل train. ترى كاين ناس صدقت لها، نحكيك في ناس نعرفها يعني en personne، ماشي تاع فرجت فيديو نعاودك، لا، ناس عاشرتها. كاين اللي راح تمونطا في ال train، كاين ترانات، فاهم؟ كاين واحد يقول لك روح مونتي، كيف تمونتيني خويا؟ كاين واحد يريحك في اكسراي وبيزيد، بلايص تاع البز يجوا فيها les cars فيهم القبر، راك فاهم؟ بغيتي نقول لها لك انا، بغيتي تمونطا صحيبي تبع مغاربه، القبر يعذبوه تاع ال car. تروح لبيازيد تلقى واحد واقف، تقول له خوش دير هنا؟ يقول لك مونتيك. بشحال تمونتيني؟ 300. كيف راح يمونتيك؟ تسمع مونتيك، راح يقول لك ادخل تحت الكاميون ذا، يدعيك 300 اورو. من نيتك تشوف في كافينا؟ من نيتك تاع ال car؟ كاين مونتاج تاع car، تمونتي روحك خويا، هبط البيازيد شغل لك touriste، تلقى car وتدخل تلقى القبر، تلقى المغاربة ثم، سقسيهم يوروك عادي خلاص. تلقى جزيريه ثاني يعرفوا، بصح المغاربة هما شغل مونتاج يعذبوه. تدخل تحت القبر وسي زهر قادر يفوت فيه، شحال من واحد فات به، كل واحد وزهر، والله كل واحد وزهر. شي باش نمد لك 700 اورو. وصلنا للرسمي. كاين اللي يحكم عليك 700 اورو، يهبطك للسكنه، يقول لك غدوه غدوه غدوه، وانت تخلص في السكنه، تخلص في الكرا تاع السكنه، غدوه غدوه غدوه. خويا واش دير؟ تحشتك شغل، تحشت لك بكل اناق. واش دير انت؟ راح تروح من الدار، تخرج تطلع تروح تكري في سكنه، وتروح تهبط في فيسبوك فلان بن فلان ونصب عليا. هذه العقليه. هو ما نصب عليك ما والو، هو حشاك شغل بالحلاوه. différence بالنصب، فهمتي؟ حشاها هيك بالحلاوه parce que كافي من الاخر. ولا اعذروني ولا ما تعرفش، لكن ما تعرفش نعذرك، لكن تعرف وحبيتي او ولد بلادي هذاك. ما كانش ولد بلادك في تركيا، انسى ولد بلادك. انا كنت في كنا نهضر، درت لك فيديوهات من تركيا، ما تامنيش خويا. انني حكيت وعندي غير قدام لحقت الاسبان هنا، عندي قداه، عندي سمانه خوتي. اليوم شحال في la date؟ دقيقة نقول لك شحال في la date. الله دقيقه، 12 نوفمبر خوتي كان ندير لكم في الفيديو هذا. 4 اكتوبر قلعتنا، نحكي لكم الرحلة تاعي في 10 اكتوبر في النمسا، دوك راني في اسبانيا، فهمتوني؟ كانش ولد بلادي، ولد بلادك الراجل الثقه. كاين ناس تاع خير ربي مسخرهم لينا كاع، وكاين ناس لا غالب خويا، اموره هذيك، هو طالع ثم باش يخدم هكا، اموره بينه وبين مولاه، من رايح حتى. يعني ما تصدقش وتحط في الفيسبوك. على انا قادر درك، انا قادر نقول لك ننصحك بفلان بفلان، قادر درك ندير لك مونتاج، ندير لك الرحلة تاعي في التيك توك اني دايرها، تقول هذا صح هذا ناضي، نقول لك روح عند فلان، نقول له ابعث لي 100 اورو، كل واحد نبعث له 100 اورو. الحاجة اللي تفكرتها واللي هي كاين ناس وصلت للغربه هنا صدقت لها، 1% سيء مع واحد ما يصلحش، صدقت له، وصل اوروبا يعيط مثل ولد بلاده ويقول له رواح من هنا ب 1000 اورو، وعيط السيد يقول له عندي واحد نبعثه، يقول له اعطيني 200 اورو، تروح انت تخلص 1000 اورو، يفرسي هذاك 200 اورو، من بعد روح قاعد وخسر دراهمك. فهمت؟ على كان واش نقول لك، تفرج مليح وفهم مليح، وانت بعد عندك ربي كرمنا بمخ، يعني باش تفيزي بيه، ربي كرمنا بمخ فضلنا به على الحيوان. فيزي خويا، شوف البنادم سارح تتعامل معاه كي داير، فهمتيني؟ يعني هذا هو المونتاج. المونتاج صاحبي ممكن في بلغاريا، تدخل بلغاريا تمونتي باين هاك في وسط دولة أخرى، صافي حيديك لدولة أخرى. في اليونان واللي هو صادق بزاف، تدخل كاين واحد في parc، تدخل على اليونان تمشي على 5 كيلو 6 كيلو تلقاه، فاهم؟ تمونطا فيه هذاك. كيف كاين اللي صدقتين بزاف، كل واحد كيفاه اخوتي، فهمتوني ولا لا؟ وهذه هي خوتي، هذا المونتاج. انا الرحلة تاعي مازال ما حكيت لكم عليها الرحله، حتى نكمل نوريكم كاع شكاين، من بعد نحكي لكم على الرحلة تاعي كيفاش جوزت عام في تركيا، كيف ربي يسهل لي، وكيف كنت نهبط للبلاد parce que كرهت ça y est، كيف تفكرت البلاد، تفكرت الشفايه اكثر من العزايز، موتيفيت بهم والحمد لله. و bien sûr كيما نقولوا احنا الدعاء، ربي هو اللي كتبها لنا خاوتي. والسلام عليكم، صلوا على سيدنا محمد. وان شاء الله الحلقة اللي بعدها نحكي لكم حكاية خلاف. اي حاجة تفيدك انت تلقاها عندنا 100%، تلقاش عندها واحدة اخرى. اي حاجة تفيدك تلقاها عندنا.